الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسوله وآله أجمعين صدق الله سبحانه حيث يقول ثم كان عاقبة الذين أساء السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستحزئون أظننت يا يزيد حيث أخذت علينا أقدار الأرض وآفاق السماء فأصبحنا نساق كما تساق الإماء إن بنا على الله هوانا وبك عليه كراما وإن ذلك لعظم خطرك عنده فشمخت بأنثك ونظرت في عطك جدلانا مسرورا حين رأيت الدنيا لك مستوسقة والأمور لك متسقة وحين صفى لك ملكنا وسلطاننا فمهلا مهلا أنسيت قول الله تعالى ولا يحسبن الذين كفروا إنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزداد إثما ولهم عذاب مهين أمن العدل يا ابن الطلقاء تخديرك حرائرك وإماءك وصوقك بنات رسول الله سبايا قد هتكت ستورهنه وأبديت وجوههنه وصحلت أصواتهنه تدعو بهن العذاء من بلد إلى بلد ويستشرفهن أهل المناحل والمناقل ويتصفح وجوهن القريب والبعيد والشريف والذني ليس معهن من رجالهن وليه ولا من حماتهن حميه وكيف ترتجى مراقبة من لفد فوه أكباد الأزكياء ونبت لحمه من ذماء الشهداء وكيف يستبضعوا في بغضنا أهل البيت من نظر إلينا بالشنف والشنآن والإحني والأضغان ثم تقول غير متأثم ولا مستعظم منحنيا على ثناي أبي عبد الله سيدي شباب أهل الجنة تنكتها بمخصرتك وكيف لا تقول ذلك وقد نكأت القرحة واستأصلت الشأثة بإراقدك دماء ذرية محمد صلى الله عليه وآله وسلم والنجوم الأرض من آل عبد المطلب أتهتفوا بأشياخك زعمت أنك تناديهم ولتريذن وشيقا موردهم ولتوذن أنك شللت وبكمت وما أنك قلت ما قلت وفعلت ما فعلت اللهم خد لنا بحقنا وانتقم ممن ظلمنا وأحل غضبك بمن سفك دماءنا وقتل حماتنا فوالله يا يزيد ما فريت إلا جلدك ولا حزست إلا لحمك ولتردن على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بما تحمرت من سفك دماء ذريته وانتهكت من حرمته في أترته ولحمته حيث يجمع الله شملهم ويلموا شعثهم ويأخذ بحقهم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله يموتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وحسبك بالله حاكما وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم خصيما وبجبرئيل ظهيرا وسيعلم من سول لك ومكنك من رقاء المسلمين بئس للظالمين بذلا وأيكم شرا مكانا وأضعف جنده يا يزيد ولئن جرت علي الذواهي مخاطبتك إني لأستصرغنه قدرك واستعظمه تقريعك واستكثره توبيخك لكن العيون عبره والصدور حره ألاف العجب كل العجب لقتل حزب الله النجبة بحزب الشيطان الطلقاء وهذه الأيدي تنطف من دماءنا والأفواءه تتحلب من لحومنا وتلك الجثة الطواغي الزواكي تنتابها العواصل وتعثرها أمهات الفراعل ولئن اتخذتنا مغرما لتجدن وشيقا مغرما حين لا تجدوا إلا ما قدمت يذاك وما ربك بظل من للعبيد وإلى الله المشتكى وعليه المعول سكد كيدك وسع سعيك وناصب جهتك فوالله يا يزيد لا تنحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا ترعض عن كعارنا وهل رأيك إلا فند وأيامك إلا عدد وجمعك إلا بدت يوم ينادي المنادي على لعنة الله على الظالمين والحمد لله رب العالمين الذي ختم لأولنا بالسعادة والمقثرة ولآخرنا بالشهادة والرحمة ونسأل الله تعالى أن يكمل لهم الثواب ويوجب لهم المزيد ويحسن علينا الخلافة إنه رحيم ودود وحسبنا الله ونعم الوثيل اشتركوا في القناة